السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد شي رغيفات. الرغيف ديالي معمرين، عندي هنايا الفلفله حمراء وخضراء، وعندي هنايا البصله، وعندي الكفتة هي هادي، عندي هنايا الكفتة والعطريه ديالها ها هي دي هنايا، التحميره والكمون والبزار وشوية ديال السودانية اللي بغى شوية ديال الحرور. بسم الله. وعندي شوية ديال الربيع وهذا قزبر ومعدنوس. والملحه. والزيت البلدية ضروري، انا كنطيب شوية بالزيت البلدية والحمد لله دابا راه موجودة. كنصوب الطياب وكندير حتى واحد شوية ديال الرومية، شوية شوية، والزيتون والفرماج حتى كيتشحر ليا هاد المهم. ها الخليط ديالي كيتشحر. تشحرت ليا هاد الخليط ديالي، غادي نزيد الزيتون خضر ونزيد الفرماج موتزاريلا. وصافي دابا ان شاء الله ندوز نبدا نعمر الرغيف ديالي. غندوز دابا نخلط واحد البسبوسه هي دي. عندي هنايا جوج بيضات، هما هادو جوج بيضات، هما هادو. وعندي كاس ديال الزيت، وعندي كاس ديال الليمون، وعندي كاس ديال سنيده، وكاس ديال الحليب. وندوز نخلط هادشي ونرجع نكمل معكم. المهم دابا الخليط ديالي هو طحنته، غنكبو في هاد الاناء هذا. وغندير الخمارات، هما هادو جوج خمارات حمر وواحد الفاني. وتنلوح السميده ديالي هي دي، وتنخلط. تنشوفوه كيفاش جات، ما تجيش خفيفة ما تجيش ثقيلة حيت السميده كتشرب. نتوما غادي تشوفوا القوام ديالي كيفاش غادي تبقى. المهم انا غادي نزيد لها شوية، نسيت ما زدت لهاش القشور ديال الليمون وشوية والقشور الحامض. ودرت الملحة. دابا نسيت الملحة، انا نزيد لها دابا هاد القشور كيعطيوها واحد النكهة زوينة. والمقله ديالي هي درت لها الزبدة والسميده، وهاني غنكبها دابا ان شاء الله. راه كتجي خفيفة، خصها تجي شوية خفيفة، ما ثقيلاش ثاني، ما خفيفاش بزاف وما ثقيلاش ثاني بزاف. المهم ها هي البسبوسه ديالي، ها هي دي، غندخلها للفران ان شاء الله طيب، نخرجها تشوفوا كيفاش جات. البسبوسه ديالي ها هي دي، جبتها من الفران، ها هي تبارك الله، ها هي دي طابت. غنسقيها هنا بالليمون، ما غاديش نسقيها بالماء ولا بالحليب، نسقيها بالليمون وغنثقبها شوية بهذا العود. انا كتعجبني مسقيه بالليمون، انا نسقيها مزيان معكم وندوز نشوف واش عندي باش نزوقها ولا ما عنديش. هي كتبغي السقي، كتشرب. المهم الرغيفات ديالي هو راه عجنتهم بعجينه عادية، الخميره والملحه والماء الفينو والفورص، صافي هادشي هو اللي كاين. غندوز دابا نشكلهم. صافي هذه الاخرى راه ساليت، هي تبارك الله شوفوا تكون عامرة. هاد الوجه كنردو لها من التحت، هذا كنرد لها هاد الوجه هكا من التحت. الرغيفات ديالي ندوز دابا نزينهم بالبيض وندخلهم للفران ان شاء الله. وتنحط واحد شوية ديال المريقه مع الفطور، غير بجلبانه وصافي. حنايا العشاء ديالنا كنفطروا به. شوية الزيتون.